اللهم مع بداية سنة جديدة نسألك يا الله أن تجعلها سنة خير وبركة علينا وعليكم. اللهم اجعلها سنة مليئة بالفرح والرضا وبعيدة عن الحزن والضيق والهموم. اللهم في هذه السنة الجديدة بدل أحزاننا فرحا وهمومنا راحة، وتعبنا أجرا، وانكسار قلوبنا جبرا لا يعلمه إلا أنت. وكل عام وأنتم بألف خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبداو على بركة الله الفيديو متاعنا. ما نسيوش نصليو على سيدنا محمد. أول حاجة بدينا بها طيبنا السلطة المشوية، وهوني قاعدين نقدو في الدجاجة. فوحناه كعبتين yaourt naturel، كركم، تابل، ملح، فلفل احمر، ثوم، كليل وزعتر. جيت بنينه على الاخر. قولوا لي نتوما في ال commentaire كيفاش تفوحوا الدجاج، est-ce que كيفنا احنا هكايا والا عندكم طريقه اخرى. انا هذه طريقتي في تفويح الدجاج، ماخذتها على امي وتوا سنين نستعمل فيها، والدجاج يجيني بنين على الاخر. احنا راهو كمسلمين ما نحتفلوش براس العام، لكن نتجمعوا مع العائله، لما تدفى ومحبه، ونستغلوها في الدعاء وصله الرحم وشكر ربي على عام تعدى، ونسألوه الخير في العام اللي جاي. ما فماش احتفال هو وما فيهاش تقليد، غير جلسة عائلية هكاكا بسيطة وكلمة طيبة ودعاء من القلب، وربي يجمعنا ديما في الخير. كما شفتوا كي تعدى الفيديو طيبنا الروز وعملنا دجاج حطيناه في ال four، تشوفي جاي محمر ما شاء الله. عملنا بطاطا فريت، سلطة مشوية، وتوا بديت نعمل في خبز الهواء متاعي. كما تشوفوا طيبت القهوة ونغطس كل كعبة، استعملت بسكوي سيدة، وكل كعبة نغطسها في القهوة ونحطها. حطيت الكريم تاعي، طيبت ال crème pâtissière، عملت crème mousseline، وعملت mousse au chocolat باش نعمل بهم الطبقات. اول طبقة حطيت ال crème mousseline اللي حطيت فيها flan، crème chantilly وحليب 200 ملي، وركضتهم الكل مع بعضهم. جات بنينة على الاخر، جربوها بالطريقة هذه باش تعجبكم. هكا نغطي البسكوي الكل. هوني عملت لوز مرحي بين الطبقات، نحط كل طبقة نحط البسكوي متاعي، نحط الكريم، ومن بعد نحط اللوز متاعي. هي سهلة برشا وما تاخوش برشا وقت، en plus حاجة نظيفة وبنينه وتعرف مصدرها منين وعلى عينيك. خاطر تويكا واحد ما عادش ينجم، هي معناها يثيق الناس، خاطر تشوف معناها ساعات الخبزة تبدا قديمة وعندها شهر واثنين، يحضرهم قبل بشهر ولا معناها اكثر وقت، من بعد معناها تظهر قديمة، فهمتوا، تنجم تضرنا. donc حاجة على يدينا خير. كيما شفتوا هكا طبقه بطبقه نزيد نحط اللوز، جات مشخشخه ما شاء الله. شيخوا عليها كبار وصغار. ان شاء الله يتعدينا عام حلو عسل ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله تحققوا في امانيكم الكل واللي تتمناوه في حياتكم الكل، وتشوفوا الخير وتفرحوا بصغيراتكم، وربي يفضلكم العزيز عليكم، والله لا يوريكم غيار. وقولوا لي نتوما في ال commentaire شنو عملتوا، شنو طيبتوا، est-ce que شريتوا من برا ولا عملتوا حاجة في الدار. هوني كملتها الكل. اخر حاجة هي الجناش. وهوني معناها عبيتها كلها باللوز من فوق مرحي. وتويكا حطينا نتعشاو، هكا دجاج، روز وبطاطا فريت، سلطة مشوية، عشاء صحي وبنين، تلمينا مع بعضنا. احسن حاجة في الحكاية هذه انه اللمة العائلية. هوني سلطة مشوية مشخشخه بالطن، وقصينا بعد الجاتو وشربنا، عملنا jus، عملت jus قارص وبرقدان جابنين برشا. ان شاء الله تكون عجبتكم ال recette، ان شاء الله يكون الفيديو خفيف ظل عليكم، وان شاء الله كل عام وانتم بالف الف الف خير. وما تنساوش تعطيني رايكم في les commentaires. وتعملوا لي j'aime. مش مشتركة في القناة مرحبا بها في قناتي طبخه وحكاية. ان شاء الله في فيديو جديد، وبسلامه.